السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. ان شاء الله اليوم غادي نديرو الجزء الرابع من الشابتر الاول من لابواط ميرفاي. ديجا درنا ثلاثه تاع الفيديوهات. تصيبوهم في الصفحه ديال عصام تعليم ولا في القناه تاع اليوتيوب عصام تعليم. بالنسبه للناس اللي كيرشارجيو غير كيخدموا غير بالفيسبوك تقدروا تشوفوهم غير في الفيسبوك. اذا نبداو على بركه الله. واحد الحاجه قبل ما نبداو، صيفط لي البارح واحد الولد واحد الميساج قال لي واش نقدروا زعما غير نقراو، يعني غير هكا نتبعوا معاك دوك لي فيديو صافي واش نسماو قرينا لا بواط ميغداي. قلت له لا يا اخي، نو نو نو، غادي تتبعوا هاد لي فيديو ياك، غادي تفهم مزيان. غادي ما فهمتش سيدي واللي شوف الفيديو مره اخرى ياك، ولكن شد الرومو، شد لا بواط ميغفاي بوحدك في واحد القنت وقرا لي الرومو بوحدك وغادي تفهم، لانك ديجا غادي تكون شفت وكان المصطلحات الواعرين رانا شرحناهم. كما نقولوا غادي تجيك سهله. شنو غادي تستافد؟ اول حاجه النطق ديالك غادي يتحسن. ثاني حاجه غادي تبقى تعرف تكتب الكلمات. ثالث حاجه كما نقولوا دوك المصطلحات اللي شرحناهم في لي فيديو غادي تعقل عليهم. بزاف تاع الفوائد، تقدر تكتب الانشاء. غادي تستافد تستافد تستافد. الور واخا تشوفوا الفيديو شوفوه مره زوج ثلاثه مجموع فوق غادي تجهز عفوا، غادي تهز الرومو وتمشي تقرا وحده، يعني هكا بوحدك في القنت. اوكي صافي، هادشي اللي كاين. نبداو على بركه الله. ابي توا تيت دونيون، لبس راس البصله. راه لاله زبيده كتهضر مع سيدي محمد قالت له لبس راس البصله. فواسي ان اورانج بور توكيبي، هاك هاد التشينه باش كما نقولوا تلف بها. جو مو تروفي سول، لقيت راسي بوحدي مسكين، كان الوحده فين المهم مشى على صحاتو. جو مو تروفي سول، لي مان كروازي سور مون فونتر، يديا مجموعين على كرشي اون فلام. بلو بيت كو جامي، كيما نقولوا بلو بيت كو جامي بغا يقولنا باللي زعما كان عريان. عمرو ما كان عريان بحال هكا، زعما عريان ما لابس حتى حاجه. au milieu de toutes ces inconnus، في وسط هاد المجهولين et de leur fastidieux balichon، وفي هاد الكسوة ديالهم اللي بزاف كيما نقولوا فاستيو، يعني كيما نقولوا البذخ، يعني كسوة فوق بزاف تاع الكسوة. واش ما يلبسوا كاع ديك الكسوة البذخ هكا، ما تعرفش واش تعرفوا هاد الكلمة لا؟ كيفاش نقولوا بحال تشري حاجة غالية نقولوا هذاك راه يضيع البذخ، عايش واحد الحياة باذخة، عايش واحد الحياة تاع الضياعة. المهم كملوا. جو مابيي، لبست. ما ميغ Ma mère vint un moment m'entourer étroitement. ما جات واحد الدقيقة m'entourer étroitement، لواتني ديريكت لا تيت دون اون سيرفييت، الراس ديالي في واحد الفوطة هكا، كيل منوا سو لو مونطون، ولصقتها لي تحت الدقن ديالي. ديك الضربة هكا تشد الفوطة هكا تحت، كيما نقولوا تحت الدقن ديالك. me mener de toutes sortes de recommandations، وعطاتني جميع أنواع الأوامر. et s'engouffra dans لي سال شود، وعاوتاني هربت مشات تجري لدوك لي سال، دوك البلاصه الحاميه في الحمام. باغ سيت بورت، مع هاد الباب كي مو فيزي فاس، اي دو سيشابي توت سورت دو ريمور، مشات لديك البلاصه اللي ديك الباب اللي كيخرجوا منها جميع انواع الشائعات. جاتوندي سور ليستراد جوسكو سوار، سنيتها ديك البلاصه اللي كنت قاعد فيها حتى العشيه. ما ميغ فيني باغ فونيغ مو ريجواندر، ما كملت وجات باش مو ريجواندر، كيما نقولوا تلتحق بي. ليغ ايبويزي، تبان عيانه فاتيغي. سو بلينيون دو فيولون مو دو تيت، وكتشكي واحد الالام عنيفه نتاع الراس. مو دو تيت هي كيما نقولوا فاش الراس ديالك كيكون يوجعك، فيولون عنيفه يعني راسها وجعها بزاف. نهار كامل وهي في الحمام بالصفه ديال وجعها راسها. heureusement pour moi، يعني لحسن حظي، ces séances de bain étaient assez rares. هاد les séances de bain تاع الحمام كانت نادرة. Ma mère ne voulait point s'embarrasser de l'enfant empoté et maladroit que j'étais. ما بقاتش ne voulait point، ما بقاتش s'embarrasser، تحرج يعني تحشم بيا، يعني بهاد l'enfant empoté الأخرق غبي كما نقولوا، et maladroit واللي ما كيعرفش يتصرف que j'étais اللي كنت عليه أنا. نكملو. هيا في البوان فوالا كوم سا. Pendant son absence، خلال الغياب ديالها، j'étais livré à mes timides fantaisies.
مشيت سرحت في دوك التخيلات ديالي الخجولة. جو كوغي بيي نو دون لو درب، بقيت نجري زعما نجري هكا حافية القدمين في الدرب. imitant le pas cadencé des chevaux. كنقلد imitant يقلد imiter كما نقولوا هكا شي سبردينة imitation شي يقول لك هذا ماشي imitation. imitant le pas cadencé des cheveux كنقلد الخطوات نتاع الأحصنة المتناسقة، كادونسي المتناغمة المتناسقة. جو انيسي فيغمون وكنسهل بحال الحمار يعني جو انيسي فيغمون بفخر، فيغمون بفخر. انفوايي دي ريال بقيت نركل، بقيت زعما يركل هكا بحال الحيوانات وبحال parfois parfois je vidais simplement ma boîte à merveilles. شي مرات بقيت نهود كنفرغ simplement ma boîte à merveilles, la boîte à merveilles ديالي par terre et j'inventoriais mes trésors. ونبدي كنختارع في الكنوز ديالي زعما دوك الحوايج تاع la boîte à merveilles. un simple bouton de porcelaine، واحد كيما نقول واحد السامبل، واحد القفاله ولا بحال هكا بورسولين كيما نقولوا مزخرفه. me mettait les sons en extase، كتخلي الحواس ديالي تحس بالنشوه. اكستاز هي النشوه، لي سونس هما هما الحواس. quand je l'avais longtemps regardé، فاش تفرجت بزاف، فاش يعني شفت فيهم بزاف، جي جون كاريسي كيما نقولوا داعبتها هكا، كيما نقولوا كاريسي المش ديالك ولا كيما نقولوا تخدش فيها هكا دي دوا لا ماتيير افيك ريسبي، كيما نقولوا بقيت فيها هكا وفي ديك الماده باحترام، ديك القفاله نتاع المزخرفه. Mais il y avait dans cet objet un élément qui ne pouvait être saisi ni par ولكن كان في هاد الحوايج في cet objet في هاد البوطون دو بورسولين واحد الاليمون، واحد الحاجه اللي qui ne pouvait être saisi اللي ما نقدروش نحسوها ni par les yeux لا بعينينا ni par les doigts لا بصباعنا ما نقدروش نحسو بها. une mystérieuse beauté intraduisible، واحد كيما نقولوا mystérieuse، واحد الحاجه غامضه، واحد الجمال غامض انترادويزيبل، وكما نقولوا غير مشروح ولا غير مفهوم. elle me fascinait، لقد أذهلتني. je sentais toute mon impuissance، حسيت كاع الضعف ديالي. impuissance le contraire ديال puissance، impuissance الضعف ديالي à en jouir pleinement. jouir كما نقولوا يستمتع، كما نقولوا كامل الاستمتاع pleinement، jouir pleinement. je pleurais، voilà ici je pleurais presque de sentir sur moi cet étrange sort. je pleurais بكيت حتى de sentir حتى أحسست autour de moi خلالي cette étrange chose invisible. هذا étrange كما نقولوا حاجة غريبة، invisible غير مرئية، impalpable غير ملموسة، que je ne pouvais goûter de la langue واللي ما نقدرش نحسها باللسان ديالي. la langue هو اللسان، mais qui avait un goût et le pouvoir d'enivrer، ولكن عندها واحد المذاق وواحد القدرة باش تدوخني، enivrer تدوخني. et cela s'incarnait dans un bouton de porce، وهذا الشيء كل شيء تجلى في واحد ديك لو بوطون، هذيك المقفاله ولا القفاله نتاع البورسولين. et lui donnait ainsi un âme، واللي عطاتها واحد الام، واحد الروح. et une vertu de talisman، واحد الفضيله نتاع تاليزمان. كيفاش نقولوا تاليزمان يا ربي؟ تعويذه هكا، تعويذه ولا حجاب ولا بحال هكا. كملوا. il est où voilà dans la boîte à merveilles. هاد la boîte à merveilles تاعي il avait une foule d'objets hétéroclites، كان بزاف كيما نقولوا بزاف تاع الحوايج الغير يعني مربجه، حاجه في شكل حاجه منا يعني ماشي كيما نقولوا نفس النوع ولا hétéroclites، متنافره بحال هكا. qui pour moi seul avait un son، واللي كانت تعني لي غير انا واحد المعنى، الناس الاخرين جيهم غير بحال هكا تفيش ديب. انا نقول لهم شوفوا هاد الحوايج بعدا اللي هادو هما الحوايج اللي كاينين في لابواط ميرفي، غادي تقول لهم لنا هو دي بول دوفير، واحد بحال الكواري ديال الزاج، بحال النيبلي بحال، ولكن بصح كبير شويه.
دي زانو دو كويفر هكا حدايد تاع النحاس مدورين، ان مينيسكول كادونا سون كليف، واحد الكادنا ولكن ما عندهاش المفتاح، دي كلو ا تيت دوري، كلو هما المسامر، ا تيت دوري كيما نقولوا تاع الراس ديالها مذهب، دي زونكريي فيد، واحد البلايص تاع المحباره اللي كانوا يديروا فيهم الحبر، المداد خاويين، دي بوتون ديكوري، واحد مقافل هكا ديكوري، ودي بوتون سون ديكو كيما نقولوا مزوقين، ودي بوتون اخرين بلا ديكور. et l'on avait en matière transparente كانوا واحد واحد الماده شفافه اون ميتال تاع الفضه، كاين الفضه اون نايكر اللؤلؤ. chacun de ces objets me parlait son langage. كل واحد من هاد الحوايج كيهضر معايا باللغه ديالو. c'était là c'était là mes seuls amis، كانوا هادو الأصدقاء نتاعي الوحيدين، هاد الحوايج اللي في البواطة ميرفاي، لحقاش واحد الإنسان وحيد. Bien sûr j'avais des relations dans le monde de la légende. Bien sûr كانوا عندي علاقات في ذاك العالم تاع الأساطير الليجوند، عفوا avec des princes très vaillants، مع أمراء كما نقولوا شجاعين جدا، شجاع، دي très vaillants، أمراء ولا ملوك شجاعين، et des géants، واحد géants هما عمالقة au cœur tendre، واللي عندهم واحد القلب حنين، mais elle habitait، ولكن كيعيشوا les recoins cachés de mon imagination، ولكن كيعيشوا في واحد القنوت مخبيين في التخيلات ديالي، يعني غير تشعل في راسو. كونت مي بول دوفير، على عكس هاد مي بول دوفير، هاد الكرات نتاع الزجاج، مي بوطون فوالا، مي بوطون اي مي كلو، دوك القافل ديالي والمسامر، elle était là، كانوا هنايا à chaque instant، في كل لحظة، dans leur boîte rectangulaire، في ديك البواط كيما نقولوا هكا بحال مثلثة، prêt à me porter secours، مستعدين، prêt à me porter secours، باش يعطيوني المساعدة، secours المساعدة، dans mes heures de chagrin، في ساعات الحزن ديالي، chagrin حزن. نتمنى تكونوا تكتبوا المصطلحات باش تقدروا تراجعوهم وتحفظوهم. كملوا. لو لوندومان دو بان، الغد ليه تاع مور ما تحممنا، ما مير نو مونكي با دو ما كيما نقولوا ما ضيعتش الفرصه انها تحكي بو نو مونكي با دو راكونتي لا سيونس ا توت لا ميزون، تحكي شنو صرا لكاع الناس ديال الدار. قلنا الدار هما راهم ساكنين تقريبا في نفس الدار، تحت الشوافه، فوق زينب وامها رحمه وباها، والفوق في الدوزيام ايطاج كاين العائله ديال سيدي محمد والعائله ديال فاطمه، وكما نقولوا عندهم نفس المراحل، وهكا كيرقبوا على بعضياتهم بالشرجم ويبقاو شايخين. قال لك زعما هي ما ضيعتش الفرصه باش تحكي لهم كاع اللي صرا في الحمام، يعني افيك دي كومونتير ديتايي، وين كما نقولوا توصف لهم داك الشيء ديتايي بالاحداث وبالتفاصيل، و ابوندي لي تري و ابوندي، واللي كما نقولوا كانوا بزاف ابوندي، كما نقولوا كانت وافر الوفره، لي تري بيتوريسك، كما نقولوا القصص الظريفه، لي زانيكدوت والحكايات. نكملوا فوالا هكا. il mimait les gestes de telle شريفة كوني dans le quartier، بدات تقلد الحركات نتاع واحد الشريفة معروفة في الحي. la démarche de telle الخطوات de telle voisine qu'elle n'aimait pas، تاع واحد الجارة اللي ما تحملهاش. parler avec éloge de la caissière، ولا كتهضر زعما بواحد الثناء على الكيسيا، داك اللي تخدم اللي تخلص عليهم. و éloge هو الثناء، الشكر. ou se révolter contre les masseuses، ولا كثور، كما ريفولتي كما نقولوا يثور، يثور في وجه الظلم، ولا بحال هكا زعما كما نقولوا كتخطي فيهم. كونتر لي ماسوز، دوك الطيابات، ماسوز كما نقولوا اللي يديروا الماساج، ولكن حنايا في الثقافه المغربيه نقول لهم دوك الطيابات اللي كيكونوا في الحمام. سي زونتروميتوز، هذا كما نقولوا هاد النصابات. مير دي كالاميتي، امهات المصائب، كالاميتي المصائب. كي اسكروكي، اللي كيحتالوا، كي اسكروكي لي كليون سون لور ابورتي
لا موندغ غو دو، واللي كيحتالوا على الزبائن ولكن وبلا ما يجيبوا لهم حتى قطره تاع الماء. Le bain mort était naturellement le lieu des potins et des commérages. الحمام البلدي كان واحد البلاص طبيعي ديال البوتان كما نقولوا الغيبه والنميمه، لي بوتان اي لي كوميراج والهضره في الناس يعني. On y faisait excusez-moi, voilà comme ça. On y faisait connaissance avec des femmes. دارت معارف مع des femmes qui n'habitaient pas le quartier واللي ما كيعيشوش في الحي. Donc, on est allé au temps pour se purifier. Donc, حنا كنمشيو تما pour se purifier باش نتنقاو que pour se tenir au courant de ce qui se faisait. ولا باش نمشيو زعما باش حنا نمشيو باش نتنقاو ولا باش نمشيو نجيبو كيما نقولوا المعلومات tenir au courant نعرفوا شنو راهم يديروا ceux qui se disaient ولا شنو راهم يقولوا. Il arrivait عفوا il arrivait qu'une femme chanta un couplet. يقدر يصرى انه شي مرة تغني هكا شي اغنيه، عارف لازم يكون في الحمام يكون ناشط بغا يغني un couplet et le couplet faisait incessant entrée dans le quartier. alors ديك الاغنيه كتنقل الحي ديالنا كيوليو يغنوها. deux ou trois fois جوج ولا trois تاع الخطرات ma mère assista à des vrais crépages de chignons. vrai crépage de chignons كيما نقولوا assista هي حضرت des vrais crépages de chignons يعني مدابزات هو ديال كيما نقولوا هكا تشنكيك تشدوا الانسان ملي كيدبزوا كيشدوا بعضياتهم بالشعر. الور يعني محضره بزاف تاع بحال جوج تاع ولا ثلاثه تاع الخطرات. دو تيل سين دوني ماتيير ا دي غالا دو كوميدي، وهاد اللقطات يعني كيقتلوا بالضحك هذيك المدابزات كيخليو الناس تضحك. pendant une semaine خلال اسبوع ma mère mimait devant les femmes de la maison. يعني سيمانه كامله وما كتقلد قدام النساء ديال الدار و les amis de passage et les voisins et les voisines ولا الاصدقاء اللي كيفوتوا يعني على الدار تاعهم ولا الجارات. لا ديسبيوت المدابزه اللي صرات، لا ديسبيوت يعني هي المدابزه اي سي فراز ميلتيبل والجمل تاعها الكثيره والمختلفه. فوالا on avait droit à un prologue كيما نقولوا بحال واحد التمهيد مقدمه suivi de la présentation des personnages. يعني مو فاش كانت تحكي هكا كدير فاش تحكي للنساء جوارات شنو دوك المدابزات كدير في الاولى واحد المقدمه suivi de la présentation des personnages موراها تقول لهم يعني شكون الدابز وداك الشيء chacun avec sa silhouette particulière كلها يعني والظل ديالها الغريب سي ديفورميتي فيزيك تشوهات تاع الجسم ديالها يعني كتوصف لهم الاجسام ديالهم les caractéristiques de sa voix الأصوات ديالهم كي دايرين de ses gestes et de son regard والتحركات ديالها والشوفات التحركات ديال دوك النساء والشوفات ديالهم يعني كتوصف لهم كل شيء بلي ديتاي. on voyait naître le drame, on le voyait se développer. كنشوفوا يعني الدراما كتتولد وكتطور se développer ou atteindre son paroxysme et finir dans les embrassades ou dans les larmes. وكما نقولوا كتكمل يعني واحد الشكل داك الشيء كيدابزوا كيديروا كيتشانكوا في الشهر وموراها فينير دون لي زومبراساد كتكمل بالعناق ودون لي لارم وانهم كيتباكاو وداك الشيء. نكملوا. Ma mère remportait auprès des voisines un gros succès. ما كيما نقولوا ما مير حققت واحد الجوارات واحد الغرو سوكسي واحد النجاح. Je n'aimais pas beaucoup ces sortes d'exhibitions. ما كيعجبوني هو كيهضر على راسو يعني فاش كانت تحكي لهم هذاك الشيء كيهضر على راسو هو قال je n'aimais pas ces sortes هاد الانواع ديكزيبيسيون تاع هاد العروض اللي كديرهم يعني مو. l'excès de gaieté de ma mère داك الزياده نتاع النشاط نتاع ما كيكون voilà. L'excès de gaieté de ma mère فرط النشاط نتاع ما était pour moi lié pour moi يعني pour سيدي محمد كان مرتبط à des fâcheuses conséquences. دائما كيجيو عنده نتائج كيكون مرتبط بنتائج كما نقولوا مؤذية خطيرة بحال هكا. Le matin débordante d'enthousiasme في الصباح ما كتفيق كما نقولوا فائضة بالحماس. Il ne manquait jamais le soir de trouver quelques motifs de colère et de plaire. وفي العشية ما كتضيعش الفرصة باش تلقى
شي موتيف، يعني شي سبب ولو بسيط باش دير واحد المدابزه كغال كيما نقولوا خصام، كغال مشاجره او دو بلور، ولا باش تبكي. ها هي كيما نقولوا مو كانت عندها هنايا الله 22 عام في هذا الشيء، وهي ما كانت لا قاريه لا والو لا. عارفوا النساء تاع بكري. Mon père rentrait toujours tard. با دائما كيدخل روطار. Il ne trouvait rarement de bonne humeur. نادرا فاش يلقانا يعني هكا ناشطين وواحد البون هيومور كيما نقولوا مزاج. هيومور هو المزاج. rarement نادرا، rarement نادرا. Elle subissait presque toujours le récit d'un événement. دائما كيسمع دوك الحكايه نتاع الاحداث دان ايفينمون، واحد الحدث. كو ما مير سو بليزي، واللي ما كتستمتع انها كيما نقولوا ذاك الحدث تحكيه بلي ديتاي. سو بليزي ا باندر، انها تبنترو avec les couleurs les plus sombres، مع الالوان كيما نقولوا صومبر، باكنه مظلمه. زعما شنو بغا يقول لنا؟ زعما مو حدث ولو بسيط كتبقى تاوغمونتي فيه وتزيد فيه منه، يقولوا زادت فيه، فوالا تبقى تزيد فيه تزيد فيه تردو كحل. quelquefois un incident de mince importance quelquefois un incident de mince importance. شي مرات كتكون واحد الحادثه بسيطه عندها واحد الاهميه قليله. prenez des proportions de catastrophe، كتاخذ ابعاد تاع كارثه، يعني بكثره ما ممكن كتزيد فيه وكتوغمونتي هادو يعني بحال اللي كيما نقولوا كيوصف لنا باش كيما نقولوا الصفات اللي كاينين في الشخصيه نتاع مو. صافي كملنا الفيديو. جو بونس هذا يكون هذا الفيديو الرابع، الجزء الرابع. يمكن بقات لنا هذا دابا في كل باش نحاول كندير لكم فيديو باش ما يجيكمش بزاف. شحال بقات؟ يعني بقاو لنا جوج تاع لي فيديو باش نكملوا لو شابيتر 1. فوالا زوج تاع لي فيديو نكملوا لو شابيتر 1. الو صافي هادشي اللي كاين. نتمنى تكونوا فهمتوا، نتمنى تكونوا استفدتوا، نتمنى تكونوا كتبتوا المصطلحات. وصافي هادشي اللي كاين. كان معكم عصام تعليم، والله يسهل عليكم والله يجعلكم يا ربي تفرحوا والديكم. السلام عليكم ورحمة الله.